البعض من أولئك السفهاء كانوا يقولون احنا راح نخلي الماجدة العراقية تصير ب10 دنانير. حقك من تقول صدام دكتاتور، حقك من تقول صدام دكتاتور، لأن حاميها كان من الجبل للهور، ولأن ما يشتريها بعانة كل الكويت، وما حط ايده بيد جويبر المأجور. يعرفكم خدم بس بالعمالة شيوخ، خنجر خاصرة بضلع العرب مدقور، متناسيها جنكم لو صدق ناسين، هم دراما هاي وعايشين الدور. يل تاريخكم كله 5 حلقات، حياة الفهد مثلت مشهد الناطور. انطين انجاز واحد انتم مسويش عندكم غير بس تستعرضون زرور. صار لسان عندكم خايب مصدقين، النثاية تظل نثاية وما تصير ذكور. تسولف بالعراق شقد وقت بالذات لي خلي الصقر علك بحلق عصفور. عراق كان بس يتخاصر تغصون، لأن هذا الكبير وما يبلع الزور. القص ريولكم مرت وسطت قاع، وحرمها عليكم حتى طبت الخور. عراق القلة جابر جوكم الويلاد، خل نسوانكم للهم تسوي فطور، وطبوها الفجر ويشيلتك يا بريج، قبل ما حتى مرتك تشعل التنور. دزلكم زلم كل نشمي ولا اللاخ، كل شارب عليه متعلقات صقور، وعلقوها العقل برقاب آل صباح، وجروا شيخكم من بيته مثل الثور، وخلوكم غصب مثل الغنم تمشون، اللي يرفع راسه منكم حده للساطور. علموكم درس انه الكفخ عالراس افضل من علاج اللي يوصفه الدكتور، وان اللي تعامر على العراق سنين وقال ب10 خلي الماجدات تخور، وحاربنا بنفطنا وباع جوا السوق، ويبني قصور قام وقمنا نبني قبور، ما يرهم معاه بس الحرق وشلون تشربنا نفط وتورثه من شاجور. هسه تريد من نحترمك انجنيت، اش جاب التو صار البابل وعاشور. اخاف ان كيفت من نوري قال لك هاك، وكلاب الدعوة دقت بالقضية صدور. المنطينك وجه ذولا عبيد ايران، لابد هالوجوه بيوم كلها تغور. احكي لي بشعب باكر يريد حقوق، ياهو يعوف حقه زبيد لا جبور. وربك لا نخلي الكون بيك يضيق، وعاتبني اذا ساعتها ظل قصور، وعاتبني اذا ساعتها ظل قصور.